شوفوا الحين وصلت جدة، شوفوا كيف جو جدة جميل بس حر عرقان. انظروا الآن نسبح على شاطئ جدة. ما أجمل طقس جدة، ما أجمل البحر. شيخ قرود اليمن هنا. انظروا يا قرود جدة، لقد أنقذت ابنكم من الغرق، انتبهوا لأطفالكم. انظروا إلى قرود جدة، أعطوني الموز بعد أن أنقذت ابنهم من الغرق. لا تنسوا المتابعة والإعجاب.